داكشي اللي ماك. جرمي الوحيد هو أنني بدعت. ما تقوليش ولدي تبصر، ما تقوليش بصرت ولدي بيدي. بن يوسف الى عرشه والاستعمار الى قبره. ولا باغي نسميه عبد السلام. كتخلينا نتوحشوك ولا؟ واللي حبيته هو جاري. شو يحكي انا حالي وعندك 4 عصب وصالح وين المغاربة وظبطهم. سي عبد السلام، عافاك ما تتحركش من القصر حتى نعلمك. شكون من صحابك اللي جا زارك في الحبس؟ انا ما كنعرف حتى واحد. دوي تكلم. ايها المواطنون، يديك بوحدهم عالم بحالهم. ربنا يخليك. وجيلك كله انت اللي غادي تكون اكثر منهم همه وشان. نوعدك غادي وزيرة الوقوة. وبركة بار ما تحكمي عليا الله يخليك. انا مسكون بالزهره. واش تبقى معلق بالصرام؟ واقيلا نتوما ما كتعرفوش يا عبد السلام.